بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دل کو چھونے والی تلاوت سورۃ الرحمن۔ علم القرآن خلق الانسان علم البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان لا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريان فبأي آلاء ربكما تكذبان